ويوم نسير الجبال وترى الأرض هامدة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. خرج النبي عليه الصلاة والسلام مع أصحابه في غزوة من الغزوات، فلما قفلوا راجعين من هذه الغزوة قام غلام لرسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخدمه، فأخذ رحل النبي عليه الصلاة والسلام ليضعه على دابته، فأطلق سهم من بعض المشركين كان مختبئا، أطلق فوقع في هذا الغلام فمات من ساعته. غلام رجع من الجهاد يخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما أحسن هذه الخاتمة. قال الناس الله أكبر، هنيئا له الجنة، هنيئا له الشهادة. فقال النبي عليه الصلاة والسلام كلا إن الشملة التي غلها، إن الرداء الذي سرقه من الغنيمة قبل أن تقسم، قال إن الشملة التي غلها لتلتهب عليه في قبره نارا. وقال عليه الصلاة والسلام إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنه. ووضع الكتاب يحشر الناس يوم القيامة وقد تغيرت الأرض، فإذا قرأوا كتبهم فإذا فيها كل ما فعلوه كله لم يغادر الله تعالى منه شيئا.